واه صاحبي، السلام عليكم خالتي. Voilà. هيا ابدا. Bon، السلام عليكم خوتي، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Bon، live spécial اليوم، عندنا تمارين لعضلة الظهر درته ان شاء الله باه نوضح لكم الطريقة الصحيحة، يعني كيفاه دير تمارين تاعك. ناس بزاف سقساوني كيفاه يعني نكبر la grande partie du dos اللي هو العضلة يعني الجانبية ولا المجنص لعضلة الظهر. معليش، ان شاء الله نحاولوا نوضحوا لكم طريقة اداء تمارين او l'athlète تاعنا لهنا ان شاء الله يوسف. السلام عليكم. Bon، نوضحوا لكم ان شاء الله فيه. كاين اللي شدنا تليفون ونوريكم à peu près. تبعوا معنا ال live برك، بارطاجيو لنا max ونتكلوا على ربي ان شاء الله. شد نزيد نخدم معنا. معليش. من بعد نبدا. نروح لكم l'athlète تاعنا، pro تاعنا ان شاء الله. بسم الله، هاي ليك l'exercice، concentration دائما، تعلموا منه. هاكا راك تفرج في ال live، تعلم منه كيف راه يخدم. هاوليك Voilà، شوف. تفضل. هيا فايد. Bon خاوتي، بداونا partage ودوك ان شاء الله نوريكم الخدمة في l'athlète تاعنا يوسف. هيا فريد، هاك التليفون، تبعونا برك. هاك il faut que نقرب لك بلايص. Voilà، ها وين اخوتي، راح نبداو في l'athlète تاعنا. تبع البلايص اللي نبينوهم ان شاء الله. روح هنايا. Bon، الحاجة الاولى كي راه يجبد راه يضغط، روح هبط. كي نضغطو هنا ما نضغطوش لهنا على النص، يعني نضغطو على la grande partie، même حتى لهنا تحت. دير l'arrêt ورجع tout doucement. كاين ناس بزاف يبداو يطلقوا، راه يبداو يخدموا كيف يخدم كيما هما، par exemple كيما هما يبداو هذاك يجبد هكذا، يبدا يطلع ويهبط. هذه ما كاش منها. لا، fixer روحك هنا وهبط، concentrer la grande partie لهنا اللي راك باغي تكبرها. Même في ال retour كي تبدا ترجع، رجع من doucement، hop اجبد، très bien، doucement رجع، زيد concentrer، hop اجبد. كيف كيف respiration، هنا راه ي dégager، سمعها، هنا راه يجبد يضغط، هنا ي dégager، hop اضغط، très bien. Toujours نبقاو هنا، même si حتى لهنا تقدر تضغط حتى لهنا، ما ندخلوش على النص. مازال ما بديناش في النص. هذه هي. شد عليه خليه يخدم، زيد فهمهم. Voilà. وما كثروش la charge بزاف حتى علاش وين ما la charge؟ تروح لك concentration. Très bien. يعني toujours خدم بالشيء اللي تقدر تخدم به correct. Très bien، راه يفهم فيكم، راه يقول لكم باللي دائما لا، toujours concentration. Voilà. رجعت doucement. Concentré، رجع بالعقل. Voilà، très bien. هذا هو l'exercice تاعنا correct هكذا. La charge خاوتي، ما تطلعوش باش ما تقوش la charge بزاف. La charge اللي تساعدك واللي تخليك تكمل l'exercice. هاي زيد. جي 100%. Très bien، زين، تكلوا على ربي خاوتي برك. ال partage باه خاوتنا من ومن ثاني يستفادوا ال partage. هاي بسم الله، très bien، hop، شوفوا concentration، très bien. شوف يهبط، يدير l'arrêt هنايا، رجع tout doucement، très bien. Voilà، شوف، hop، très bien، زاد، hop، رجع tout doucement، voilà. هذه هي الخدمه، toujours رانا مع la grande partie. Hop، جات doucement، voilà، très bien. زيد، شحال درنا؟ Trois séries، voilà. نخرجوا l'exercice واحد اخر دوك. حميد، خويا اسمح لي، ça va؟ لاباس؟ خير. هنين؟ لاباس. Ça va حميد؟ ليها خويا؟ الحمد لله يا رب. هذا هو خوتي، ما تنساوش partage، خلوا الناس كامل تستفاد معنا. هاي coach تاعنا قادر. هذا هو، عندنا اليوم حصة الظهر، راح نتعلموا كامل. مازال واحد. توضيحات، très bien. يعني هذه حاجة نضيفها لكم انا من عندي، يعني كنصيحه. مثلا شو l'application نخدم بها انا بزاف، dernière série par exemple، كنت في ال série تالي، عندي série الاخر فيه، يعني الاخر فيه نشد 2 secondes. Bon، تبعوني وين راح نشد 2 secondes تاعي، يعني كيفاش نضغط على العضله. La charge هاي هاي، très bien. Voilà، هاي. عنده دائما لهنا. نقصوا les répétitions و concentrer. Très bien. لهنا شو، ركز مليح، عنده لهنا، hop، هنا راه يشد 2 secondes. رجعتو deux. رجع غير بالعقل، très bien. هاي لهنا. رجعتو deux. شو راه يشد لتحت هنا، écraser، très bien، voilà، ويرجع غير بالعقل، voilà. نتعلموا مليح خاوتي. Partage، ما تنساوناش، partage، بارطاجو كامل في les groupes، خلي الناس تتعلم تستفاد من هذه الحصه. وراكم تشوفوا رانا live. بارك الله فيك حميد، صحيت خويا، très bien. Même من ذاك ثاني posing مليح، ما تبقاوش تشوفوا par exemple راهم يشوفوا فيا، ما باش يشوفوا ال posing مليح، العضلة تزيد تسربي دم اكثر، تزيد. ها هنا كملت. تدفق الدم في العضله، très bien، هاولا. Posé، c'est bon. Même تحس بلي ال muscle تاعك راه يزيد يتزير وراه يزيد يتعمر بالدم مليح مليح، وهنا هذه هي الفايده. يلا، يعني série، يلا، عندك كي تهبط تحت شد 2 secondes. يوسف، même راسك ابقى من اللي تبدا حتى اللي لهنا. راني نشوف فيك راك تلاشي شويه، ما تلاشيش، شد، très bien، شد، اضغط، hop، tout doucement. لا لا، كيما راك، ابدا هنا ورجع هنا doucement. Hop، شد، un، deux، رجع tout doucement. كي تطلق غير برا، un، deux، tout doucement، غير hop، اجبد، un، deux، doucement، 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 hop، اجبد، un، très bien، doucement، hop، زيد، زيد، concentré، زيد زيد، كمل، hop، شد شد، زيد زيد زيد، voilà، posé. يلا شوف رحمة، يلا اجبد اجبد مليح، hop، voilà، très bien، concentré، voilà، هذه هي. Bon، كيما راكم تشوفوا، تبعونا خاوتي، ما عليكم غير ال partage باه الناس كامل تستفاد ان شاء الله. هذه هي. Bon، نروحو l'exercice deuxième تاعنا. Voilà، ركبوا. Très bien، راهي بيسون هيك هيك. Normalement 1000. Live ان شاء الله نلحقوها. 1000 live كيما تاع اليوم. هيا نلحقوها هاي. Normalement 1000. الحصة هذه ما تعوضش خوتي. Oui. انا فهمت من l'exercice كيفاه. كاين بزاف ناس يعني ما تعرفش يعني الحاجة اللي راهي تخدم في l'exercice هذا بالدرجة الاولى، وكيف تكونسونطري وتعرف الحاجة وراك تخدم باش تكونسونطري عليها. Très bien. دوك هنا دخلنا. معلومات قيمة عندك. دوك هنا دخلنا شويه، كنا برا في ال lats، دوك دخلنا للظهر لداخل شويه، يعني البلايص المقلبزين هذوك تاع الداخل. نهضروا بالدارجة باش نفهموا بعضنا، هذا هو الصح. يعني دوكا دخلنا للمنطقة الداخليه، العضلة الظهر. Très bien. Voilà، شوف يدي وراهي. القلابس خويا، القلابس. Voilà، شوف يدي وراهي. Voilà. هنا توقف صدرك مليح. كي نرجع، كاين الناس بزاف ترجع هنا، لا. Voilà. هنا وقف صدرك هنا، hop، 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 hop. Très bien. هاي نوريكم شوية قلابس هنايا. هاي، vas-y بس. هاك احكي. هاي يلا، ناقص بزاف. Partage، partage، قلنا شد. تبعوا دوكا مع l'athlète تاعنا يوسف، شوفوا التمرين تاعنا واش يقيس exact، يعني واش يتوشي. تبع، hop، قفل لهنا شوي، ما ترجعش بزاف. voilà، شوفوا doucement، كي نرجع ظهري نضغط لهنا شوية ونرجع tout doucement. ها champion، قرب، très bien، doucement، اضغط مليح، très bien، زيد doucement، شد، voilà champion، رجعت doucement. même تبعوني مليح، كي نبدا نرجع، يعني كيف راك تطلق automatiquement ب concentration، بعقلك طلق من، شوف من اللي يطلق في العضلة تاعك، hop، عاود جبتها، حاجة سهلة. ما وين كانت؟ هاتي زوج. يلا، déjà بدات تقلب. تتقلب. déjà واحد قال لك اكد لي على القلب. ايوا. bien sûr. قلابز هما الصح خويا، اكد لي على انا القلب. نعطوهم في ال mot de passe تاع القلابز. هذه هي. تاع الامورات هذه، نهار نديرو live على التغذية ونهار نديرو live على les entraînements، ان شاء الله يكونوا يستفادوا، دعوه الخير برك، هذا ما انا طالبي. هذا ما كان خاوتي. هذا ما كان. تحتاجوا دعوة الخير وال partage. وال partage. باش كامل الناس تستفاد معكم. ها وليكم خاوتي. معاك. ها très bien. كاش حاجة ما كنتش تشوفوا في الفيديو مليح، ما كنتش تشوفوا les exercices مليح، قولوا لنا باش نزيدوا نوضحوا لكم. حنا ما نشوفوش كيما راكم تشوفوا نتوما. très bien، ها très bien coach، صحيت، اعطي، très bien، قلبس مليح، صحيت صحيت، هاي هاي هاي. يلا. هاي. très bien، هذا اسكو مدريد حبيبي، live spécial اسكو مدريد، ويوسف راه تقلق، رانا حاتريكو. يلا partage l'équipe، très bien. ايه voilà، باش نشوفوا les muscles تاعك bien. يلا، très bien خاوتي، شوفوا، تبعوا مليح l'athlète تاعنا كيف راه يخدم. شوية هنا، voilà، خلي تسمع، هنا نضغط على la partie الدخلانيه هنا، تسمع، شاد، شوفوا راه يخدم، très bien. voilà، même كي نرجع، قلت لكم نرجع من ورا يدي هنا، تسمع، hop، اجبد، زير، voilà، هذا هو l'exercice تاعنا. زيد champion، très bien، hop، زيد زيد champion، زيد. voilà، motivation ثانيك، يعني كي تكونوا تخدموا مع بعضكم التحفيز، عاونوا بعضكم، هذه هي يعني الرياضة هذه عادي، ما ديروهاش في بالكم باللي ما على باليش حقود، كل واحد وكيفاش، يعني نعاونوا بعضنا ونوصلوا كامل ان شاء الله. هاي شد، دوكا تالي troisième، c'est pas la peine تقول لي نحي تريكو، ما نحيش انا، اذا لحقوا شحال؟ شحال؟ 1200 نحي تريكو. هيا OK، هيا، قال لكم قادر 1500، 1200. 1200، 1200 نحي تريكو. 1200 قال لكم من ناحية. هيا partagez منا خوتي، motivation هذه برك خوتي، ماشي كش ما راح نستفادوا والو من هذه 1200، حاجة ما كان، حاجة تاع motivation برك. اليوم جايين دوكا. باش موتيفونا l'athlète تاعنا باش يزيد يمد، يزيد يمد لكم صوالح بزاف شابين. لا، دوكا 2 secondes، هيا بارك. اه هنا تاع 2 secondes، très bien، عندنا لهنا شد 2 secondes، ها تبقى البيس، ها بالتريكو يبان، ها قولوا ما يبانش ولا. ما شاء الله ما شاء الله، يعطيك الصحة يعطيك الصحة. غول هذا، غول تاعنا هذا ما يتعاودش، هذا ما يتعاودش، كيما الدون هذا، كيما الدون يجي خطرة في العام، خطرة في الحياة، ما يتعاودش. يلا. هيا تمري. يلا، هاتكل على ربي، شدنا l'arrêt 2 secondes، فريد، écarté لنا sur incliné، يعني تفتح، جيب les haltères تاع 5 كيلو، ça va. يلا يوسف، اسكو ما بانش كاع في ال commentaire يا خويا، يا نحي انت، قلت لك اسكو. بسم الله، هيا يوسف، خدم لنا واحد série شباب الاحباب، très bien، اسمع. L'arrêt 2 secondes، خلي يشوفوا واش راه يصرى، يعني exact. Doucement، hop، شد، 1، 2، رجعتي doucement، très bien. عاود، 1، 2، رجعتي doucement. رجع من كي ترجع، رجع من exact هنا، exact. 1، 2، doucement، اضغط مليح يوسف، زير les coudes، très bien، voilà. Hop، زير، champion. زيد، hop، زير، اضغط، champion. زيد، dernier، شد شد، زير زير، hop، champion. وحش صاحبي يوسف، وحش. Voilà الوحش تاعنا، ما شاء الله. Posing، hop، voilà، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك، اللهم بارك يا شباب، اللهم بارك. هاي شد. راهي un quin، هاي دقه هاك، un quin virgule. هاي un quin virgule، دقه، هيا ها tricot tricot. وتريكو نحي نحي هو 2200. هيا كادير، هيا صاحبي، هيا هيا خوتي كاع، كادير كادير ينحي لنا tricot. Oui، هيا كادير، هيا 1,2، très bien. هيا 1,1، هيا. ناحية تريكو، قال لك هو 1,2. اي لحقت 1,2 كادر خويا، والله غير لحقت. جابوك جابوك في الفيلي كادر. هذا اسكو ما يلحق. باين باين لحقها، دار لك partage. اسكو هذا. دار لك partage قتال. شكون هذا اسكو؟ على بالي شكون، ما طلعليش partage. انا والله غير ناحي تريكو، انا نخرج معاكم راجل. هيا نحاي، هيا très bien. بصح ما تضحكوش عليا. ما تضحكوش عليه، خلاص. قال لك ها سيد، قال لك يا غير بدات نحي، خلاص. هيا، قال لك راهي 1,2 نحينا. قال لك تم نحي منحي، ما كانش فيها نقاش. Coach غير ناحي تريكو، قال لك ها نحاكم تريكو. ها. هاي هات قلبيس، هات قلبيس. ما تضحكوش علينا ما برك. تضحكوش عليه. بالله. هيا. ايه voilà. Coach غير ناحي تريكو، نحاكم tricot coach، très bien. هاي هاي bien، concentration، صحيت وحش. هنا عندنا قلبس، عندنا قلبس، ما شاء الله. هاي لك ها، très bien. هيا قلع، خلاص نحى tricot، ça y est. استغفر الله، très bien، الصحة، يعطيك هاي الصحة. يلا، بصحتكم، نحيتوا لي tricot، voilà. بارطاجينا في مجموعة، الله يحفظكم. ميرسي احمد. يلا هيا شد، هيك راح تخدم، très bien. يوسف doucement شويه، concentré هنايا، راه très bien. L'arrêt يوسف، l'arrêt شويه، voilà، l'arrêt، très bien. زيد، champion، voilà. شد، نزيد شويه la charge. هاي لحق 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 la charge، 1,3 صاحبي. مازال. مازال الخير، مازال، يستاهل يستاهل يستاهل، انت تستاهل. شكون؟ درك برك دير شو la charge. الله يبارك ويعطينا ما عطاك ان شاء الله اخويا. الصبر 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 والمكافحه تدي توصل لواش راك حاب. كاش ظهر ولا والو؟ هاي يا خالتي، قال لكم كان شهر ولا والو؟ اسكو ما بانش ما بانش. عندي روشيه، كيف روشيه هذه؟ طيح ليش؟ هاي يا خالتي هاي. بسم الله. بسم الله. هاي نعاودو خالتي les exercices تاعنا. Très bien خالتي، هاوليك l'exercice، très bien. Voilà، شوف الوضعيه، وضعيه 100% صحيحه. كيف راه يجبد، très bien. لحق، صحيت، زيد زيد، وحش صاحبي وحش. هاي لكم، ها ها قلبس، ها قلبس. وشنو قلابس؟ ها طرطق، خلاص. طرطق ولا مازال؟ هاك. هاك شد التليفون فريد، نقولوا سي كيف يخدم. نحيلي نحيلي. Bon. يلا يلا الوحش، يلا يلا طيب يلا. شوف قرب لنا هنا شوية، هنا زير هنا، هذا كيف كيف ثاني toucher la grande partie du dos، يعني même الناس اللي تبغي تعرض الجناحتين تاعها هذا يقيس بزاف. زير هنا وكي طلع الفوق ضغط على كامل ظهرك، très bien. يحتاج بزاف concentration l'exercice هذا. قرا شوية commentaires تاع الحباب. نديرو 80 كيلو. زيد 10 زيد. لا خلي ظهري هنا. غادي نجيب la chaise ماشي. تحية لإسكو مدريد. تحية لإسكو مدريد. ها؟ تحية خونا حمزة. خليتو الساحة وحدها ورحتو. نجيبوا حنا كي نخلوها بروح نجيبوا الاثقال. ايه عييت والله عييت. هاي شديت؟ اخدم ثاني، تخدم اخدم. انا خايف نهضر معاكم ديروني وسطاف، انا لازم توقف. بسم الله. الله يبارك فيك خويا. سلام وسلام خاوتي، ربي يبارك فيكم. الله يبارك فيك خويا اسماعيل. هيا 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 هيا، concentré كلش très bien. وحش خويا وحش، صحيت صحيت. هاو خاوتي l'exercice très bien ما شاء الله. زيد زيد زيد، صحيت. حط كلش كاودير هنا صاحبي، حط لها كلش. قال لك اسكو مدريد والله ما نديك لفرنسا. على يا خويا، على يا خويا، على. كاين تحية من بعد. يا حمزة خويا، نحي حبه. دختي دختي. تحية كامل حبابي اللي راهم يتفرجوا عليا، les fans تاع كادير، ربي يحفظكم ان شاء الله. وكريم هاي يلا هيا دوخ، يلا يوسف، يلا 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 يا وحش. هاي ما شاء الله ما شاء الله. اي باري اي باري، يلا يلا هوب، وري لهم وري لهم. صحيح صاحبي، يا بالعقل tout doucement. Voilà four five زيد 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 زيد، très bien. اي باري زيد champion، زيد زيد زيد. Voilà champion. Posing posing، يلا. لا لا الاخرى الاخرى تاع الداخل، زير. لا لا افتح اللات هنا les coudes تاعك كيما العادة كيما علمت. هوب جبدنا مليح، زير هنا. هوب شوفوا الوحش تاعي، شوفوا الوحش ما شاء الله. شوفوا عضلة الظهر، شوفوا يا شباب. يلا شد، نروحوا l'exercice تاعنا لنا tirage. العذاب العذاب. مرادي شنو نزيد؟ العذاب. كمل فمك، نديك la presse العذاب. بالتوفيق اخي كريم، مازال التالق ان شاء الله خويا. السلام عليكم، الله يبارك فيك خويا. تحية الناس اللي عندي في الاخوتي، الله يحفظك خويا. تحية 44. تحية متبادلة خويا. 44 vive 44. La charge تدوخ، قال لك la charge تدوخ. راه قوة كادر خويا من عند السعيد عليوه ولا ما باليش. السعيد هذا قال لك راه قوة كادر خويا، الله يحفظك خويا. الله يحفظك. انا مازال رانا نحرشوا برك، مازال تحضيرات. ان شاء الله يا ربي. قال لك الله يحفظكم خاوتي. تحياتي. مي سعيده، والله غيرتوني، عندي مده ما ريتش. ان شاء الله خويا يتنحى هذا الحجر، ان شاء الله هذا الحجر اللي راهو معطل كامل الرياضيين. تليفون سمعته، oui. ربي يبارك ويبقي يستر ويبعد العين خيا ان شاء الله خويا على كامل الرياضيين. ربي يبارك وربي يسهل حياتك خويا، امين ان شاء الله. بصحتكم خوتي، ما تنساش دير حزام الظهر. نعم. ايه bien sûr، الله يحفظك خويا، merci beaucoup. موح المدير حبيبي بن عوده، الله يبارك موح، الله يبارك خويا زين، الله يحفظك موح. تحية ابطال من المغرب، الله يحفظك محمد، ربي يبارك. صحيبي من عنابه، الله يحفظك صحيبي. روما، الله يبارك خويا العزيز الغالي، الله يحفظك، ميرسي روما ميلانو. ما شاء الله، بالتوفيق عمر، الله يبارك فيك. عيسى، تبارك الله.